أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم سنتطرق لفيديو عن طريقة فك جرابوكس أو جير بوكس تبع غسالة فول أوتوماتيك. طلب مني وأحد المشتركين أن أشرح له الطريقة سهلة جدا. لما نروح هنا في الداخل هنحصل هذه البلاستيك الموجودة مع البروانة هنا، هنفكها في مسمار. لاحظ أن هذا المسمار هنا نقوم بفكه، نقوم بفكه أول، بعدين بعد فكه نقوم برفع البروانة بشويش، نسوي لها مسمار عشان نفك، رفعها بهذه الطريقة ترفع بسهولة. نلاحظ هذه هي الريشة قمنا نفكها. الآن سنأتي لأصعب شيء. أصعب شيء هو الصامولة هذه. نلاحظ قربنا منها. الصامولة هذه يعني تكون عليها موية مصدية، لازم تسوي لها البخاخ تبع الصدى الذي بنفك به الصدى. وهذا بعد وضعه هنا نخلي تقريبا واحد ربع ساعة أو نص ساعة. لكن طريقة الفك هذه بتكون عكس طريقة الصامولة العادية. يعني الصامولة العادية لما نبغى نسكها نسويها كده، ولما نبغى نفكها في الجهة عكس الساعة هذه. يعني عكس الصواميل العادية، يعني طريقة فكها إنها تكون عكس. يعني عشان لا أطول عليك، أطول على الموضوع هذا، يعني تكون فك الصامولة زي ما أنت تكون بتفك، يعني كده في اتجاه الساعة. هذا فك الصامولة هذه هي الطريقة لفكها. بالنسبة للجرابوكس سنلاحظ طريقة فكه حتى هو. بالنسبة لفك الجرابوكس حتى هو طريقته سهلة جدا. يعني في مسمارين، مسمار هنا ومسمار هنا، بنفك به القاعدة التي تكون حماية. هذه هي القاعدة أول شيء. ثاني شيء نأتي هذا التايمر تبع الغسالة، نقوم بفك في زي الحديد هذه شفتها، نقوم بشدها من هنا حتى تخرج معانا من هذه الحديدة، وبعدين نفك البلاستيك من هنا يصبح عندنا الجرابوكس فاضي. بعدين نفك السير، هذا السير المربوط مع الدينامو. وفي الأخير عندنا 4 مسامير مشبوكة من هنا، نقوم بفكها. لاحظ. وأخيرا خلاص نقوم بشده، أو نقوم لو ما نفك معانا بسهولة نقوم بضربه من جوا البروانة كما اللي فكيناها من الداخل. نقوم بضربه ليس بحديد وإلا بخشب، عشان إيش ينزل معانا الجرابوكس هذا كامل. بس هذه هي الطريقة. يمكن تغييره بجرابوكس جديد وتركيبه مكان الجرابوكس القديم. كما تكلمت، يعني المكان هذا لما تبغى تضربه لا تضربه بشاكوش حديد، يعني تسوي خشب كده، وسط خشب، وتضربها من فوق وحينزل معاك العمود بسرعة بعد فك الصامولة هذه. هذا هو الفيديو. أرجو أن ينال الفيديو إعجابكم، ولا تنسوا الاشتراك في القناة ليصلكم جديدنا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. جميع الحقوق محفوظة لدى قناة